Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني. و thanks. تن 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 تن. عاد انا ما احب سوالف صراحه الجماجم وشغلات تذكر الواحد بالموت، بس الصراحه ال art الجديد مال الطماطه شيء نار. شفتوها ولا ما شفتوها؟ لا. موجود بال update بال Steam، شوف صورة الطماطة حاطين لك اياها التوتم، ولك حيل نار ال art. والله ما يهمني، الطماط مو جوي. الطماط مو جوي، الطماط اكس. والله صدق. حق ال killer وبس اللي لا. هي الوحيدة اللي بتحسف اني ما اخذ لها figure. Figure طماط. حطوا عند الباب. طماط عند الباب البيت. كل ما تقعد عند الديوانية تسوون cleanse. يخسي شنو هذا الهندي؟ يا ويله من يقل الهند. اخ. تبي كرك ها؟ والله شوف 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 الصورة، خل الذين عجيبة. ال art نار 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 نارية صراحة. النار. لا لا لا. شنو؟ مرحلة؟ أي مرحلة؟ لا أنا سكرت سوني. إيه. شو خلاص سكرت سوني؟ أنت قاعد تلعب بال PC ولا إيه؟ بال PC أنت. تن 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 تن. هلا تسمع عزيز؟ لا والله ما سمعت شيء. شنو؟ لا خلاص ما سمعت شيء. The snake. يوصلك. I like Meryl. لا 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 ما يقول شيء، ما يقول شيء. سنيك شيء. خربوا من شخصية. خربتوا من شخصية. والله غربها كلش. لا سولد بعد. يا ريت. تبي ماو. شوف وين الجوست؟ شوف ماو. شفته القوس. عليك وعلى شكلك دكتور. صدق ما تاثر فيني. انا counter له. انت counter؟ يا ليل لحقني يا حبيبي، لحقني يا الربع. لا ما لحقني والله، لحق واحد فيكم ما ادري منو. لحقني. لا انا كلها انا. اوف شلون حشت منه. ما احب الحركه هذه مالت. قال حق ماو والله، قال حق ماو، قال حق ماو، قال حق ماو. طق طق ماو، طق ماو اكثر. انا بخلص اللي فوق زين. تفل ما هو تفل، تفل عصب. ما هو اذا تفل معناته معصب. مقلوبه صارت. شوف ماو خطته يجيب ال ghost عندي. ها جاب ال ghost عندي ماو. ليش عزيز ليش حاط solid؟ صورة solid تخسي. صورة solid هذا صورة big boss king. والله انك ما تستحي على وجهك. No no. بخلص راجل، خلصت تحت، خلصت تحت تقريبا بخلص. اي مسكين ماو ضاع. الشاشة عنده ماو لا تخش وطق R1 ترى. ها ماي. عشان انت حاطط علامة ولا على جهازك؟ اي خلاص اي جهازك انزل تحت. ها ما عندي المرحلة هذه زفت. صار مقلوب عندي. Muscle memory، muscle memory. كفو كفو ال king. كمل جهازك رشش ها. كمل خلصته. اذا كمل جهازك كان بروح الجهاز الثاني. ايه انا جاب هني. والله طلعت استغفر الله. شو جاب هني ولد؟ راشد كم جهازك ها؟ ابي احد يعالجني. انا كنت ابي احد يعالجني بعد. كفو مو هذا. شوي مو الحين. منو هذا اللي هني معلق؟ بسرعة ساعدته. اخ راشد قلت لك انطر. لا انت وقفت وخليتني اساعده. لا انت اذا ساعدته على طول هو لانه هو عنده. انا ما اقدر، قاعد يطلع اصوات، شخصيتي قاعد تطلع اصوات ما اقدر. اي لانك قريب يمه انت ساعدته على طول. لا تساعدون انا يمه. ابي احد يعالجني. تعال تعال يا عمي انحاش، منو يعالجك انت؟ تعال مني. انت دايخ ترى، لازم تقر 1 راشد. الله كلنا مع بعض عشان نروح فيها. ايش قاعد يصير؟ انت لا تتحرك. ترى دايخ راشد تقر 1. لا تساعده اول شيء، خليه يوخر اللي براسه. لا تصير غبي. خلص. حمار الحين بيله. شفت قلت لك يا اخي مليون مرة قلت. عزيز بس يتوتر تدري؟ خلاص عليه سحب عليه. اي عزيز بس يوتر. والله بس يتوتر. راشد انت تشوف شخصيتك دايخه لازم تقر 1 يشوفك. ايش اسوي؟ ايش تبيني اسوي؟ لا يساعدك، لا يساعد كامل، المفروض لازم توخر هذه. قلت كذي انا، قلت اول ما طلعت. خلاص ركز. وارجع جزيرتك ها. ساعدوا معهم. شوفوا كله منكم. شكو احنا؟ طبعا شكلا زين. تعال وراك انا. تعال. انا هني. وينك؟ ها قاعد تسوي هذه. تعال وقف، wait وقف. دش وطلعت كذي كنا موجودين. ما شفت، عبالي هذه مخلصة. استغفر الله. واضح انت متوتر. تعدي الجهاز ما كملته صح؟ يلا نرشرش، يلا نرشرش. راشد نحاش ها؟ بعدين بنحاش راشد وانت كمل الماكينة ها؟ okay. ليه ها؟ اي كاملين يا زن. كاملين يا صديقي. انا صعد فوق رشرش ها؟ okay. خله. نحاش. يامي تعال عالجني، يامي. وينك؟ عالجني يا ولد بسرعة. طيب جيب عزيز عندنا يا ولد. خلصتوا. مت انا مت. شلون درى اني انا هني؟ شلون درى؟ شاله. لا يساعدني على طول. خلصت ماكينة راشد؟ خلصت الماكينة. عز يا ما وخر عني. سوي ماكينة تحت انت وخلي راشد يلي، انطر راشد لا تجي الحين. okay ادري. خلنا نلتف. انا بسوي ماكينة. مو ذاكم انت راشد يمك ماكينة سوها على يسارك. خلي ما هو يساعدني. انعاش عزيز انعاش. لعنا بالخطة الخايسة. نصف صح. لحقني. في ماكينة عندكم راشد، انتم ما هو يمكم على اليسار، قبل شوي قاعد على يسارك. شفت رش؟ لا. ماكينة فوق؟ لا. الحين اروح لها. فوق ما هو كانت وراي كانت. وراني شنو؟ افتح صندوق شوف شنو فيه. يا حبيبي انا اروح لها زين. ما هو تعال فوق، انت فوق؟ انت فوق؟ تعال نفس مكاني. تعال نفس مكاني فوق ورا. راشد وينك؟ فوق عزيز. انا فوق وينك؟ نفس مكاني انت قبل شوي فيه، انا تعلقت فيه وينك؟ زين زين. قاعد اضيع وقته، قاعد اضيع وقته، قاعد انحاش. ابيك تعالجني، ابيك تعالجني، عزيز يلا تعال وقف، عالجني عالجني بس. يلا تعال سوي هذه اللي انا اقول لك عنها حتى نقدر نحاش، عرفت؟ بسرعة بسرعة. انا بعد اسوي جهاز شباب. كمل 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 راشد كمل. شنو هذا؟ لا والله كنت بطيح عليه. كمل كمل. ما خليك على جهازك، روح شوف يامي، شوف يامي. وداني السرداب، وداني السرداب. عادي عادي عادي، خليك يم يامي. ها اذا طلع ما واحنا قاعد نسوي جهاز اخير انا وراشد. يا ليل هذا ما يفهم، ما قاعد يسمع تدري. رايح له رايح له، انطر بس انطر. روح خلص الجهاز، اخر جهاز. طيب هو قريب منك ما منك. لا لا مو قريب يمكم، مو قريب يمكم، هو عندي انا بعيد. بسرعة بسرعة بسرعة. تخلصون تخلصون تخلصون، ما عليكم. بسرعة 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 بسرعة. okay هني سرداب. جايك جايك جايك، ثاني ثاني. كفو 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 كفو. يلا حاش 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 حاش. بابا انا قاعد اهيل، روح. يلا بسرعة راشد بسرعة. راشد يا لنا. ها تعال نشوف اذا في بوابه هني عبدون. راشد احنا نحاش بعدين نفتر. ها لا وخر وخر عنا راشد. فوق فوق الباب فوق، ما هو فوق. بس فوق ما في تحت. لا ما في ما في، تعال فوق تعال فوق. فوق ثنتين. تعال فوق، انا بالنص عشان تشون، عشان ما يقدر يقول يسوي شيء. انا بالنص، خلي. انا بالنص. اي انا ما ادري وين الباب شباب، ما ادري وين الباب. تعالوا بالنص، تعالوا بالنص. انا بالنص عند الرافعات يا ولد. فوق ولا تحت؟ هو فوق صح؟ كان ما تعملي ما تعال. يلا لا روح روح عزيز، روح روح بسرعة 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 بسرعة. ما اقدر، قاعد يلحقني قاعد يلحقني. كان طلعت. انا ما ادري وين الباب. تعال تعال في بوابه. لا انه عندنا عندنا وعندنا. لا اني مصرت رب الكعبة مصرت. عند البوابة واقف. بس يلا تعال عيدان. تدري ان عيدان ابو الخير هني عند الباب. طول اليوم اللي كنتوا تسوون في باب ثاني، في باب ثاني نفس الصوب الثاني. انا والله دورت لقيت شامي، لقيت شامي، لقيت ماو. كفو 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 بس. اوف اوف عزيز كنت ما تاثر فيني. اوف شو وياك. كفو كفو. شباب يا شباب قدرته ما تاثر فيني، حاسس انه مليون مرة والله. تتاثر، لا تتاثر بس ما والله شقنا خلتينا. تتاثر ترى. بس ما يصرخ، ال iron هذه ما يخليك تصرخ. هذا قدرة ال iron شيء من شنو؟ iron clad. iron sight. iron sight. بيورن iron sight. والله لا اسمها iron will، iron will اسمها. يلا يلا خلاص. راح اكل انا بعد. زين عقب مع بعض. عافية عافية.